اولا السلام عليكم. ثانيا قبلوا عليا لان جوني في واحد الوقيته فيا الجوع وانا تنهضر معكم وانتم غادي ناكل. انا سميتي الاصلية هي عبد العالي المهر، وسميت الشهرة ديالي هي طاليس. فاش بغيت نخدم في الراديو قالوا لي خصك تقلب على شي شخصية فنيه، شي سميه فنية باش تبان للجمهور. وكنا تنقلبوا، بغينا نخلقوا واحد ال personnage يكون فيلسوف، يعني تيفهم في كل شيء، في الرياضه، في الفن، في كل شيء. وبقينا تنقلبوا حتى زهير علوان منشط اذاعي قال لي علاش ما نديروش طاليس؟ قلت ليه علاش ما نديروهاش، حيت طاليس معروف بخاصيه ديال طاليس وقيله في الماتش وداك الشيء. donc من بعد قلنا شنو طاليس باش تبان شوية décalé، انا نديرو طاليس بنو فاليس، ومشات من تما. ورا هادشي هذا هو السبب ديال سميتو. تاكلوا.